الزول مرة في الأول الزول الزول السلامة الزول مرحبا يسون. السلام عليكم جميعا، مرحبا بكم، ان شاء الله راكم قاع بخير. زول انكس notification. الزول الزول السلامة، مرحبا بك. شكون اللي شرفنا؟ مرحبا بك. شكون معانا؟ بداية واسمو hotspot. okay زول مرحبا بك. دي كاين زوج دوكا يطلعوني بالتعليقات تاعكم باش نشوف شكون معايا. ما طلعوش التعليقات، ما كاش. السلامة، مرحبا بكم. هيا باش نبداو نهضرو نقصرو كاش جديد عندكم وعندي. ماي ديليس أول بصمة شهوات. السلامة، مرحبا بك شهوات. السلامة، مرحبا بك سكينة، مرحبا بك. يعطيك الصحة على وقفة تاعك البارح. آه. نقرا التعليقات تاعكم. سلامة، مرحبا بكم كاع. اهلا اهلا، مبروك تفايل حبيبتي. شكرا ماي ديليس، يعطيك الصحة. قنوات جزائريين بث وفق اختي تاني بصمة، صحيت، يعطيك الصحة. مرحبا بكم كاع. أول بصمة من ماي ديليس. السلام عليكم سكينة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألف مبروك أختي تفاعل القناة. سلطانة مرحبا بك. بنت الأصول، سلام عليكم جميعا وألف مبروك مينا، تستاهلي. شكرا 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 سلطانة. التليفون هذا ما نقدرش نشوفو كاع، معليش. نعطيكم كاع الصحة. نعطي لكم الفاتح ولا لا؟ عاد نحيتهم كاع. حبيتو الفاتح ولا لا؟ لا نخليوها هكذا. واسمو بلاك ابيض واسمو كحل. سلطانة بنت الأصول، ألف شكر لك. لك امبراطور كمال. صحيت سلطانة بنت الأصول. مكله عادي بلا مفتاح، مكله عادي بلا مفتاح. ما حبيتيش تدخلي لحباباتك السنة؟ والله ما على بالي ولا نعطي مفتاح ولا لا. لا بس. okay، واش راكم كاع؟ كما قلتوا لي مبروك عليك، يعطيكم الصحة كاع. بلا بكم ما نوصلش. كاع اللي دخلوا عندي، اللي كانوا يشوفوا لي. سلطانة بنت الأصول، ما حبيتش نتعبك انتي. okay، استنى نعطيو لكم مفتاح. ما نحبش la couleur هادي، نحب واسمو ال bleu هذاك، يجي شباب، يزيد واسمو هاي السلطانة، بديت مع السلطانة. شهوة عقبال الدراع مليون. ان شاء الله ان شاء الله. والله هاي شهوة بالمفتاح. نحب bleu هذا مما كي تقرا تعليقات. آية وبيت سعيد، السلام عليكم، مرحبا بكم. نسى اللي دخلوا قاع عندي، مرحبا بكم. نزيد الأخرى. هاي آية وبنت سعيد عندها مفتاح. شكون شهوات ما عطيت لها؟ عطيت لها. شكون مازال؟ طلعوا لي السكينة. ايه سكينة، يعطيك الصحة على واسمو كي حضرتي الحفل تاعي. انا درتو باش يخرج اليوم على 6، خرج في الليل، جاب لي ربي على 12 ولا لا؟ لا سكينة. أم أيمن مرحبا، قناة أم أيمن، ألف مبروك عليك أختي تفعيل. شكرا أم أيمن، شكرا سكينة. العرض عندك دخلت عليه؟ ايه لقيت العرض عندك دخلت عليه. ايه لقيت اسمك الصباح، شفت كاع اللي دخلوا عندي ودرت لكم مشاهدات، ومازال ما كملتش. اللي دخل كاع العرض هذاك ندير له مشاهدة على حساب واسمو، نجوز عليكم كاع ان شاء الله. دوك نبدا نعاونكم كاع، ندير لكم كاع مشاهدات. اهلا امينه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اختي امينه. دوك كل اللي يدخل كاع، اللي يدخل كاع هذاك العرض تاعي، والله درتو باش يخرج على 6، درت له 18، 18 صافي 6 تاع العشية، وخرج في الليل، ما عندوش الحاكم. أمينة مرحبا، عليكم السلام أختي أمينة. وعليكم السلام. يقولوا لك عليك اسماء أمينة، نعطي لها مفتاح. عندها عندها. OK، عطيت لك مفتاح عندك. كنت تشوفوا كي درت واسمو. ان شاء الله 100 ساعة اختي، يا ريت تساعديني ونقصيني ان شاء الله، تساعديني 3000 على شحال عندك؟ سكينة شحال عندك انت يا دوكا؟ هادو ان شاء الله 100 ساعة اختي، يا ريت تساعديني نقصيني ان شاء الله، تساعدني 3000 على مينا. ما كانش عرض، ما لقيتش سلطان. لا لا، كان درت زعما العرض وخرج في الليل، ما على باليش انا كيف خرج، والله ما. هاي سكينة تقول لك كيف خرج 2900. OK والله نشوف لك، نشوف لك دوك نكتب اسماء تاعكم اللي دخلوا لي كاع العرض هذاك واسمو، نشوف لكم كاع. قناة أيمن اللي قدر يعاونني في الشرط الثالث. ايه الشرط الثالث، واش به الثالث؟ ما على باليش كيف يمشي فيك اختي العزيزة سكينة. كيما البارح ام ايوب تلقط عرض منتصف الليل، حضرت وحدي. انت يا عشاقة الليل، تقعدي في الليل ما ترقديش، تعسي برك كي واحد يدير عرض يطلع له بلا واسمو. ما عندوش. والله انا درتو على 6 دي تاع العشية تاع اليوم، la date تاع اليوم، و 18، انا عندي 18 واسمو 6 تاع العشية. حتى لقيت كي الصباح لقيتو déjà جاز جميعا بدون استثناء. اسم اسم قالت لكم سكينة مرحبا بكم جميعا. بيت السعيد سلطانة، ها ها ها. قالت أم أيمن 10 دولار، 10 دولار، ثلاث 10 دولار، واحد زوج، هي هي 10 دولار. أم أيمن موسوعة تيب فور موسوعة أتيك سوفت، مرحبا بك، السلام عليكم. رفعت المنتدى ودخلنا ودخلنا، أهلا. تيك سوفت مرحبا بك. نعطي لك مفتاح لهذا موسوعة تيب فور. منورين منورين جميعا. استنى نعطي لك مفتاح. لو كان تشوف واش دارت كي درت واسمو بديت ال nettoyage تاع القناة تاعي، لقاو وليدي عطيت لكم كاع اسمي management. شحال من الناس اللي عطيت لهم الفتح تاع كانوا يقدروا يديروا كل شيء. منورين جميعا. مينا غاضتني يبقى فراغها كي خلاص علقتها علقتها تشارك يابس ها. ايوا واسمو والله حتى انايا كي نلقى واسمو عرض هكذا فارغ، surtout كي ما تكونش وحده تما على بالي بلي طاح لها راح لها بالغلاط. واسمها هذيك السمانه اللي فاتت ام ريان، دخلت لقيت غير زوج ولا ثلاثة تما يعلقوا، ومن بعد خلاص قعدت كملت لها حتى خلاص العرض تاعها. des fois خلاص نغلطو حنا. اخر عرض دخلتو هي كانت نايمة، والله انا كنت نايمة صح. انا غير واسمو عاد حطيتو private ومن بعد نحيت private هذاك، بالك بالك مازال ما نعست اللي خرج. هيا ها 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 هيا هي تضحك. قبيلية الحرة، سلام اختي تيك سوفت. قبيلية حرة مرحبا بك، العسلامة الزول، مرحبا يسم. هيا والبيت قتلك. هيا والبيت الساعة. تحياتي هد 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 على هد هد راهو هنا. مطبخ أم أيمن مرحبا بكم كاع. قناتي الجديدة موسوعة تيب فور. يلا الكل عندي على قناتي الجديدة. دخلوا كاع واسمو التيك سوفت، هذه القناة تاعو جديدة. موسوعة ودار دولار تما، موسوعة الدولار تيب فور. حتى دوك لي شت الدولار هذاك ما تكسب. يلا الكل عندي، دخلوا كاع التيك سوفت. بنت الأصول سلطانة، عمو هد هد راك معزومة عندي المساء، مرحبا بك. تحياتي لك يا أختي أي والبيت السعيد. هيا مفتاح عندك. قبيلية الحرة، الحمد لله أختي سلطانة. مينا مفتاح لي أخ هد هد عطيت له أمينة. وقتاش سلطانة؟ منورين كل الحضور مميز. سلطانة قبيلية، الله يدوم الحمد على الرحب والساعة. هدهد على درت لك مفتاح، عطيت لك مفتاح. non non عندك ما مازال برك ما بانش. 10:15 أكبر partage سلطانة. شكرا الكل على آخر فيديو. قالوا لكم روحوا الفيديو الأخير، خليوا له البصمة والتعليق. ما تنسونيش روحوا الفيديو تاعي الأخير تاني، أعمل partage عمو فضل ليس أمرا. قالت لك سلطانة القبيلية حرة message restricted. ايا وبيت سعيد سكينة تم عندك سلطانة. القبيلية الحرة وين وصلتي؟ مفتاح لي عمو هدهد عطيت له ma cuisine meilleure انواع شهيوات. استنى نعطي لكم مفتاح. رحت نعطي له فتح الفتح وخرج، ها عطيت له. قناة أم أيمن. قال لك هدهد تحياتي لك يا أختي الفاضلة. قبيلية حرة أختي، أخي تيك سوفت والقناة القديمة مازالها مفتوحة وما على باليش ولا مفتوحة. مينا أرفع بصمات وأعود. شكرا تيك سوفت، يعطيك الصحة. أنواع شهيوات، عطيت لك مفتاح. المغربية أحلى لايك وحفل موفق. المغربية وصوره اسمك. non non non، عطيت لها مفتاح. هدهد شكرا لك أختي الكريمة مينا. هيا مرحبا بك. آية قبيلية الحرة، شحال مازال؟ شحال مازال؟ شحال عندك دوكا؟ وين وصلتي؟ مينا لو كان ما تجيش نجيفك. سلطانة وين نجي؟ ديري حفلة سلطانة. قبيلية أمينة فعلتي القناة ولا مازال؟ خلاص أنا راني قديمة خلاص. مطبخ أم أيمن وبعد أمينة. واش قالت لي؟ point d'interrogation على ماش بلا مزية أخ هدهد، هذا واجب. سلطانة آية الغزالة مرحبا. سكينة اللي داخل عندي خلي التعليق عشان باش نرجع أمانة. خلوا الأمانة رجعوها غدوة. نعم قبيلية ما زالت مفتوحة. okay واسمه شهيوات. تحياتي لجميع الحضور. اسم إسر حفل في المنتدى أي channel مش صحي، تعطيك الصحة. هيا مازال ما خرج لكش المفتاح، عطيت لك مفتاح مازال ما خرجش. مطبخ أم أيمن ألف مبروك ناعمة، أعطيكم صحة. نعيمة مرحبا بكم كاع. شانال زيدي الرفعي عرض تاعي واسمها قاتلك سلطانة. ايا شانال زيدي رفعي العرض تاعي. شحال الساعة العرض تاعك سلطانة؟ ايا وبيت سعيد ايا مرحبا. نعيمة فلوق حفل بي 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 لاف بي لايف بيليف. ما تقوليش ما كاش network. ما ايا شتي على حبستي قبيلي حرة، حبستي ما تخدميش حبستي واسمو على بالك كيفاه شتي كيفاه واسمو ما طلعوش كاع. انا طلعتهم حتى واسمو five 500,000 هادوك، ومن بعد الاخرين دات لهم، بعتهم للمهمة الصعبة اللي يديروا المهمات الصعبة. نعيمة مرحبا من سلطانة. أيا اك سلطانة. واسمو هذه بيت سعيد نحت ال message. نعيمة سلطان مرحبا. أيا خالتو أيا وبيت سعيد من ورا. نعيمة ما كاش المفتاح عندك؟ أيا منورة عطيت لك مفتاح ما نعاودش. واسمو أو عندك غير زيدي برك التعليق بالك. بينا عرض احتفال، مينا عرض احتفال لكمال. voilà هذيك هي شكون قاد سلطان. مطبخ ايمن like. بيت سعيد. نعيمة vlog. فهمتهاش هادي، ما حبش يخرج مفتاح عندها. قناة ام ايمن اهلا بك اختي نعيمة. ايا channel ابعثي لي نبيلة. قبالي ألف ألف مبروك أختي، شكرا قبالية الحرة. على نعيمة ما حبش يبان هنا يقول لي نحي واسمه على الرحب والساعة. يعني الأخت محترمة سلطانة عزمت لي، عزمتني لوليمة لو حفل أو عرض، قلت لها مرحبا، سألبي الدعوة إن شاء الله. سلطانة رفعت المنتدى البيت السعيد قبلية. قناتي هذه راح نبعثها تيكسوب للموزمبيق. على عجل ما حبت ديما. لا لا والله هادوك، واسمو السوايع هادوك الاخرين هادوك، والله غير واسمو ما حبوش. انا واسمو لست يومين هادوك، وقيلا قعدوا يومين ما دخل والو، غير ما طلعوا ما حبطوا. ومن بعد كي واسمو دخلوا على ضربه مع صباح، كي نض شت واسمو لقيتهم بعد تنحى كاع واسمو، ما شغل تبلوكا، ما حبوش واسمو يبعتوهم. نايمة كيف كيف سنا نحيه، نعاود نديرو. هاي نحيتو دوكا. نايمة فلوج ايمن منورين. ايه بيت السعيد نايمة بنورك حبيبتي. قبيلية الحرة تكسب تضحك، منورين ومشعشعين. نايمة منورين. أمينة أخي هدهد منورين. مرحبا بكم كاع، أعطيكم كاع الصحة اللي دخل عندي. واسمو واش حابة نقول، اليوم، كما راكم تشوفوا زعما القناة تفاعلت ودرت كاع واش لازم. دوك، واسمو ندير تشكرات كاع اللي عاونوني من البداية حتى النهاية. على رأسهم، باش نقول، الرؤوس الكبرى كما يقولوا الزعماء تاعنا الاولين كاع اللي هما على رأس اليوتيوب. نقول، يعطيك الصحة لكمال سينا، أعطيك الصحة بزاف، يعاوني. رشدي يعاوني وما بطيت يتعاون بزاف مدن، يعاون بزاف الناس. و تيك سوفت دخل عندي السمانة اللي فاتت وزاد دخل دوكا، وتاني عاوني في واسمو، كيما نقولوا بلا ما نقولوا واسمو هو على بالو واش الشرط الأول. في الشرط الأول هو اللي عاوني مع الشاعر العرب اللي ما ننساش، يعطيه الصحة الحمد لله كبرى، إن شاء الله يولي الخدمة تاعو ويزيد يعاون في الناس تاني. وتاني شكون واحد آخر، أسينة، ما ننساش أسينة تاني، ندخل عنده يعاون تاني الناس. شكون واحد آخر تاني، وتاني عاوني قولوا بمساعدة، ندخلوا كاع الحفلات تاعهم كاع يعاونوا فينا. كاين، احتضار تاني دخلت عنده، كان يعاون في اسمه في المشاهدات والمشاركين كاع، على بالكم كيف. bien sûr المساعدة الكبرى تاع الناس اللي راهم، اللي مش اللي شاركوا، اللي راهم abonnés عندنا، اللي راهم يشوفوا لنا بالصدق، هادوك، كما يقولوا مشاهدات الصحيحة، هذيك اللي تطلع كاع في اسمه في القناة. كاين وحدة تاني عاونتني، ولا حبيتو تدخلوا عندها ما على باليش، ولا عندكم، تيكا تيكات تيكات تيكت. والله غير مسكينة، نسمع الاسم تاعها صعيب عليا. تيكات هايلة، تعاون بزاف الناس. فلوقك مرحبا بنتي وسياتي سلطانة منورين. أيوة بيت الساعة، تحيات الحب واحترام للجميع. أم أيمن عش، أخ كمال الملك يوتيوب، والأخ رشدي الزعيم، تحية لهم، تحية راهم يعاونوا بزاف الناس، كمال ورشدي. وحاجة اللي حابة نقولها باللي كي surtout حنا ننسى، راكم كاع نسا هنا شغل، كي تروحي عندهم تحسي بالأمان وتحسي باللي ما شغل راكي معاك مع خوك، فهمتو؟ انا هذه واسمو ما تحسي روحك راكي في داركم، وكاين واحد اللي واسمو راه متهلي فيك وحب لك غير الخير، ما يحب لك الشر. ماشي الصح نقولوا حنا رانا في البزنس سيتو، كل واحد حبينا كاع نطلعوا، حبينا كاع واسمو يطلعوا القناة تاعنا وما ندخلوا شوية دراهم. على بالكم حنا نسا كيف مع المصروف كاع عندنا المشكلة وحدة. مرحبا بك عبد الرحمن، داخل بصمة من طرف موسوعة. okay عاش الأخ كمال، امبراطور كمال وزعيم رشدي، الصدق والمصداقية. okay صح، صح اختي، الصدق والمصداقية والثقة. أيام ابن خلدون بصمة من طرف موسوعة. شكرا تيك سوفت. أسرار الحلاقة، سنة نعطي لكم مفتاح. مرحبا بك. عاد نحيت كاع المفاتح من قبل ما ندفع القناة. راكم أبنائي وبناتي. شكرا تيك سوفت، يعطيك الصحة. تيك سوفت ثاني الواحد يحس بالأمان عنده، كما قلت. يوميات دادي مرحبا بك، أهلا أهلين أهلين أهلين. جاب لي ربي واسمو دادي هي اللي من عندها اللي دخلت عند كمال و السلام عليكم جميعا. شكرا، مرحبا بك دادي. سلطانة دادي مرحبا بك. أسرار والحلاقة مشكورة اختيتي، ترحب بك الجنة. يومية دادي عندك مفتاح. أهلا بالجميع الحضور، قلت لكم كاع سلامة. la cuisine la meilleure، تبارك الله فيك. شيرين أبو عقلة بصمة من طرف الموسوعة. ألف ألف مبروك أختي. شكرا دادي، يعطيك الصحة. العقوبة كاع للجميع، نساء ورجال. أيا شكون هذا؟ السما الجنة حبيبتي دادي، أهلا وسهلا. vlog مرحبا بك جميلة، vlog مفتاح عندك، مرحبا بك. واش كتبت أمينة؟ واش ما شفتينيش ولا حتى رحبتي بيا؟ ما شفتك، لا هو كتيبة بيضة ما رانيش نشوفها، راني نشوف ال bleu هذا اللي عجبني، ما نحبش. عطيت لك مفتاح دوك شفتك. لا لا انت يا مرحوبة، مرحبا بك. بالتوفيق للجميع من آية إن شاء الله يا ربي. نتشوفوا حبة تقول الحلاقة، صار الحلاقة. لا شكر على وجه أختي مينا دادي جميلة، مرحبا وألف مبروك. بني هلال بصمة يومية دادي هدهد قالك صار مدة ما بقينا نتشوفنا، أين اختفيتي أختي الكريمة؟ دادي ما تبانش، راهي في الحفلات واحدة أخرى. أسرار الحلاقة تحياتي أختي جميلة. أسرار مرحبا أختي، مرحبا بكم كاع، ما شاء الله عليكم جميعا. كما راكم تشوفوا، ومن بعد أنا أختي مينا أغطي مفتاح لجميع، أعطيت لها، أعطيت لها. لا لا جميلة مرحبا بها، منورين. اسم أمينة، مرحبا بك أمينة، مرحبا بكم كاع. إيه كما قلت كاع انا نحوسو كاع الواحد surtout على بالي بلي الساعات هادو تكسير الراس بالبزاف. وانا واسمو دوك نسيي قد ما نقدر، يعني نعاون في الساعات. أمينة مرحبا بك، أسرار الحلاقة قالت لك أمينة مينة مرحبا بك. هادو لي مازالهم شوية et tout نسيي كاع نعاونهم يعطيكم صحة جميلة، شكرا. هاي صدقت عليا 399، شكرا جميلة، يعطيك الصحة. أسرار الحلاقة أمينة مينا، ما شاء الله. سكينة Channel Officiel قالت لك ما شاء الله. كمال مرحبا بك، عسلامة بالزعامة، مبروك، سلام مبروك والف مبروك التفعيل، يعطيك الصحة كمال، شكرا. مينا ما تنسينيش اختي، لا لا انتي الاولى، حطيتك في راسي الاولى، انتي وقبيلية الحرة هي غير، واسمو عيات في السوايع تاعها. نحطوكم في la liste. هاد سلطانة déjà دوك تزعل. عاود كمال هنا، كمال الصدق ومصداقية والله يسقسي عليك الخير خويا هدهد. ما رانيش ندخل حفلات بزاف، راني عند خالي قاعدة وليدو جاب الباك، كي نولي ندير نولي ندخل كيما كنت. شكون دادي اللي راحت، مبروك عليك عليه الباك. جميلة منورين حبيبتي، vlog جميلة officiel. أول هدية لك أختي مينا بمناسبة تفعيل قناتك، مبروك، أعطيك الصحة. شكرا واسمه جميلة، أعطيك الصحة على هدية تاعك. بنت الأصول مرحبا بك كمال، نورت. أي Channel سلطانة منورين جميعا. جميلة officiel، أمينة بنورك أختي. يومية دادي إن انضموا إلى جيش إمبراطور كمال صدق ومصداقية. كما قالت، واسمو دادي، دخلوا كاع الكمال، على بالي كاع عندكم، كمال. كما يقولوا خيركم في دقيقكم، باش موا تكبروا في واسمو ما تروحوش برك انا نروح ما نقولكمش ما تروحوش زعما البرانيين كاع واسمو، بصح حاولوا واسمو تساعدوا وليد بلادكم يكبر وهو يساعدكم، تعطي له القوة، باش، واسمو بالقوة هذيك يقدر يعطي لكم ليكم، ما يقدرش يعطي واش اللي ما عندوش، بصح كي بالمساعدة تاعكم طلعوه هو يعاون فيكم. انا تاني شحال مازال لك سكينة واسمو كي دقيقة هذيك الاخرى والله صعبين، صعبين بزاف. انا قد ما كنت نجري بصح يجيو منا يروحوا منا. كشغل عسو فيا وكانوا يديروا زكارة فيا. اهلا بك اخي كمال، مبروك عليكم هدهد كاملين نجاح تاعو في الباك. اختي دادي كمال ما عطيت لك مفتاح كيما رشدي مرة هذيك ما عطيتلوش والله ما شتو بديت ما عطيت لهمش كاع مفاتح، ومن بعد ما قدرتش نشوف كاع بيض بيض بيض، قلت ما خرجتش عليا انايا لازم ندير bleu باش هما ال screen هذا يبان شباب. شكرا للجميع بدون استثناء. عطيت لك مفتاح أسرار الحلاقة، مبروك عليك دادي يوم الله يسلمك حبيبتي، ربي يحفظك. خويا كمال مرحبا بك من دادي. أمينة منورين اسم إسام. مينا مفتاح لكمال دوك شتوهم. عليكم السلام عليكم أختي. لالا نزيهة. أو شكون لالا نزيهة هذه؟ استني برك ما نعرفهاش، ما ماشي ما نعرفهاش ولا كيفاه. استنى دوك نشوف واسمه كان لالا نزيهة. يا ربي إلا نزهة لا لا نزيهة. السلام عليكم أختي، عسلامة مرحبا بك لا لا نزيهة. أيا توتو ألف مبروك الباك. سكينة منورين جميعا. خويا كمال مرحبا، مرحبا أخي كمال. أم أيمن الله يسلمك حبيبتي من دادي. سلطانة ديدي مبروك اختيتو. عمو كمال منور من آية شانيل. أجر المعروف القريبون أولى بالمعروف. voilà هذه لقيتي الكلمة. آية صحة أختي أسرار يومية دادي سلطانة مرحبا بكم حبيبتي. الله يسلمك حبيبتي ربي يحفظك. هذه اللي دخلت الدور اسمها لا نزهة، راهي زوجتي الغالية أختي okay مرحبا بالزوجة تاعك لين نعطي لها مفتاح ماذا عندها قناة أسرار خاوة خاوة. سكينة نقصني كي نتمنى تساعدوني 200 و900 ساعة دابا عندي 100. أوه الله يجزيكم بخير. ايه مازال واسمو بزاف شوية، mais كانت كاين واسمو القنوات هذوك اللي يعطيو بالمية مع العمل فقط، اسمحوا لي. okay كمال هو خدام خاوة خاوة الصح. اسرار فلوقات جميلة officiel مبروك. فرحت لي اختي مينا، شكرا يعطيك الصحة جميلة. كمال آية مرحبا، جميلة مرحبا، سلطانة مرحبا، الله يسلمك خويا هدهد ربي يحفظك. دادي مرحبا كمال. بنت الأصول دوك نعطي لها نفتح ولا راهي قناة. نورت كمال. الصراحة الحلاقة مرحبا من كمال. سكينة تاني قالك مرحبا كمال. ربي يحفظك ويعاونك أخ كمال. بلوموس نعطي لها مفتاح دوك نزيد لأن لقيتو ما عندوش مفتاح. سكينة ربي يحفظك أخي كمال. خويا كمال ترحب بك الجنة من جميلة officiel. كمال أم أيمن مرحبا. سلطانة أسهر مع كمال كل بلدان كيف كيف خاوة خاوة ما كاش لا عداوة. ألف مبروك. ألف مرحبا أخي كمال من أسرار الحلاقة. يومية دادي ترحب بك الجنة خويا كمال مرحبا منور الحفل. جميلة officiel ترحب بك الجنة خويا كمال. أمينة دادي رديت لها في المنتدى. لها في المنتدى من أمينة. شكرا لك أخي أسرار سلطان. أكيد المهم تكونوا تحت راية إسلام. أسرار الحلاقة ليلى OK، استنى ليلى نعطي لها نفتح لمرتك. الزوجة العزيزة مرحبا بك. هيا أول اسمه couple يتفرجوا كيف كيف. مرحبا بكم. هيا أنا في تقدم دوكا. سلطانة واسمه أسرار سلطانة. وكتاش العرض؟ قال لك كمال وكتاش العرض تاعك؟ كمال عاش سلطانة كمال 10:15، صافي 10:15، 10:15. هدهد غير حساب. OK عطيت لها مفتاح. معليش. راهي 29 دوكا، راهي 29. كمال تحب نغير أداة في العمل؟ ماشي مشكلة. لا أختي، حاليا 2900 عندي. أيوا مازال بصح ما ماشي بزاف، ça va. جميلة هدهد منور خويا. قناة أم أيمن وقتاش تكون مريح أخي كمال باش نتوصل معاك؟ كانوا عندي ضياف. البث كمال سلطانة كمال ها حب تهرب من خدمة. كمال أم أيمن غدا مور الظهور يكون free. أسرار الحلاقة سلطانة إن شاء الله. قناة أم أيمن واسمو هذاك اللي فلات هذيك اللي حطيتها عليا كمال هايلة عجبتني، درت لها فوتوكوبي. يعطيك الصحة، شكرا جزيلا، ميرسي. فنمير ثلاثة ربي يجازيك خويا كمال. جميلة vlog خويا كمال، كيفاش يكون التواصل معك؟ بالتليفون، كاين واتساب. الله ينورك اختي جميلة. كمال جميلة واتس او انستغرام، حقا كاين عنده تاني انستغرام. سكينة ما عرفتش واش عندكم مجموعة ولا ندخل معاكم مجموعة، ما على باليش ولا كاين مجموعات. بنت الأصول منورين كاملين. دادي مينا مع السلامة، دخلت باش نبارك لك، بارك في أمان الله مع قربة من أكثر حبيبتي. شكرا، يعطيك الصحة دادي، العقوبة كاع للناس. كمال صدق ومصداقية. فين واتس واتس واتس؟ فين الواتس جميلة؟ شو واتس هذا؟ واتساب نكتبوه هنا ونسم ونمس نس نس نمسحو. كتب نسمح. أمينة OK حبيبتي، من دادي عنده رقم تاعه، عاود كتبو أيمن رقم هدهد، خذ رقم ارسلي. صافي خويا كمان. مينا أختي اسمح لي استسمحك، عندي جنازة، مع سلامة جماعة. الله يرحمه ويوسع عليه. روح. قبيلية شحال عندك ملي حليتي قناتك؟ فواسمو شحال اليوم في la date؟ اليوم 20 23، هذا عامين. شكرا بزاف لك خويا كمال. جميلة OK من كمال، أخي كمال. سكينة واش المجموعة؟ كمال هذا راهو مرة مرة يطول يطول. وشنو هذا؟ هد هدهد راهو مرة مرة يطول. مع السلامة للجميع من دادي، أعظم الله أجر أختي آمنة. عنده رقم تاع واتساب، ها هو ماشي يحطو. لو من أختي جميلة سكينة ماشي عامل مجموعة، ما عندوش مجموعة ياك. أمينة مع السلامة للجميع. مع السلامة أمينة، شكرا على الزيارة، يعطيك الصحة. سكينة أخت وخا أخي كمال، مع السلامة دادي. دقيقة أختي جميلة من أيمن، أم أيمن مرحبا أختي، تفضلي. message أيمن نحت ال message. هذا هو أختي، صح أختي باش نسمح نمسح ديما لما هذا الرقم من جميلة من ديال من تاع كمال. قالت أم أيمن تاع كمال مسحيه. أم راهو عطيته لك déjà واسمها جميلة، عطيت لك numéro تاع كمال. راهو أعطاني جميلة. كي نتمنى كاين شي حد خدم لي playlist، ربي يجازيكم بخير. ما عندكش playlist؟ لا لازم ديريه مالا. انا ولا نروح نشوف لك، لازم playlist باش نخليها، مانيش رايحه نقعد تما، فهمتي؟ لازم واحد اللي يكون قريب تما تعطي له التليفون تاعك باش يديرها لك، ما يقدر حتى واحد يديرها لك من البعيد. هدهد تحية لكم جميعا دون استثناء. ليلى مرحبا بك ليلى، مع السلامة بيناتنا، معرفة خير أختي، مرحبا بك. منورين جميلة وأم أيمن، حفل موفق أختي. ليلى مبروكة للجميع. خالد بوراس مرحبا بك خالد، العسلامة. خليك شوية، خليك شوي فاتحة. OK ليك بالتوفيق. شكرا خالد، مرحبا بك، العسلامة. سكينة لا بغيت لي شي حد عنده بيس يطلقها ليا تخدم. ايه هذا كاع اللي رانا نديرو، بصح لازم ديري playlist تيا. وصل الحلقة، ترككم في رعاية الله، مع السلامة، قريب وقت الصلاة. OK مع السلامة. واسمع أسرار الحلاقة، شكرا لك على الزيارة. خالد ترحب بك الجنة ونعمها. شكرا خالد، يعطيك الصحة، مرحبا بك، مرحبا بالجميع، أهلا بكم. مرحبا خويا خالد، قاتلك جميلة officiel. سكوب عزيزة مرحبا بك، أهلا، السلام عليكم عزيزة، مرحبا بك. الله وبركاته. ما طاحش les envahisseurs sur la، هذا قناة ولا حساب les envahisseurs؟ هذا les envahisseurs. حساب راك تعنق هايلين. واسمو القطوطة هادو اللي حطيتهم هنا. ما طاحش الليل عندكم؟ شوية شوية مازال، بصح كاين تريسيتي قدامي تاني. سكينة عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عزيزة مينة تحياتي لك أختي، مرحبا بك. تحية تحية أختي مينة. هذا الأخ خالد بوراس راهو إنسان معقول، أعطيه إشراف مفتاح. لا لا، واسمه خالد حساب، ماشي واسمه، ماشي قناة. جميلة ترحب بك الجنة ونعمها. خالد خلا جا واسمه سكوب. عزيزة جمعة مباركة، يعطيك الصحة عليكم وعلينا. ترحب بك الجنة. les envahisseurs قناة بنتي. هاي ما كاش، ما دارتش فيديوهات، غير زوج برك هكذا اللي عندها. تلقي les envahisseurs لا تلاقينا عند المرأة الناجحة. ايه تلاقيت بك، ايه مرحبا بك، مرحبا سكينة، تحياتي لك. خالد بورس navigateur، أحلى أهلا وسهلا. قال لك خالد أهلا وسهلا، بالتوفيق أختي مينا من جميلة. شكرا جميلة، يعطيك الصحة. مينا ما تسديش دابا؟ OK، راني نستنى. متشرفة بك بنتي، ربي يحفظك، يعطيك الصحة خويا، يعطيك الصحة. كمال الصواريخ أرض أرض. سكينة chaîne officielle، تحياتي أختي العزيزة من وراء الحفل. جميلة تحياتي لك. سكوب عزيزة كمال مرحبا. قالت لك عزيزة، عزيزة مرحبا. كمال من كمال. عزيزة سكينة مرحبا بك. خالد حساب بلا مفتاح، هانية والله. عزيزة كمال خالد تحياتي لك من عزيزة. جميلة سكوب مرحبا أختي. بنت الأصول سلطانة منورين. عزيزة كمال فين العشاء؟ عزيزة تبارك الله فيك. سكوب عزيزة سلطانة تحياتي لك. les envahisseurs شكرا. أنت أنا أم ياسين من ولاية بسكرة. عزيزة منورة. سكوب عزيزة الله يبارك فيك أخت أخي خالد. كمل ما كاش العشاء؟ بلاك كلاتو، حنا هنا déjà تعشينا. سكوب عزيزة نورك، نور نورك سلطانة بنورك. سكوب عزيزة كمال راهي تبكي وقيلا خلاص كلاولها قاع العشاء هذاك. تحياتي للجميع، اسم اسم وبلد بلد. les envahisseurs كمال ولدي أرواح تاكل شخشوخة عندنا في بسكرة. مرحبا وليدي. سلطانة تحية متبادلة. سكينة منورين. عزيزة كمال غادي ندير ريجيم، انا نبدا اليوم وننسى غدوة. خويا خالد شرفني في قناتي جميلة officielle. نجوزو نجيو قاع عندك. واسمه بنورك سكينة. قالت سكوب عزيزة سلطانة بنت الأصول. تو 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 زوج زوج. حنا سخنانة لكن عشا لازم. Bien sûr، كي تجوع تاكل بلا مزية، ما تقدرش ترقد بلا الماكلة. فلوقات جميلة، مرحبا. relaxation movement جاسمين، مرحبا بك جاسمين. الزول وما على باليش وهل شكرا على واسمو لي واسمو حكمتوا لي العرض تاعي تاع العشية البارح في الليل. انا كنت راقده وانتم كنتوا تعسوا في العرض تاعي اللي خرج لي في الليل وانا راقده. يعطيكم الصحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا، مرحبا بك. مفتح عندك شخشوخة بسكرية، قالك جمال هايلة. les envahisseurs، مرحبا من عزيزة، قلت لك مرحبا بك سكي عزيزة. قالت لك ياسمين تحياتي لك. جميلة جاسمين، مرحبا. relaxation movement، بث مباشر موفق بإذن الله تعالى أختي. شكرا أخي relaxation جاسمين، شكرا، يعطيك الصحة. مرحبا بك بيناتنا. سكينة اللي داخل خلي تعليق باش نرد ليكم أمانة. ما تكتبوش برك كيما انايا واش ندير الكلمات هادوك المحظورين هادوك ما تكتبوهمش، دخلوا برك ديروا زيارة مقبولة ومردودة وخلاص. كمال الصدق والمصداقية من السلطانة. بالتوفيق لك أختي أمينة عزيزة، يعطيك الصحة. توفيق للجميع. كمال سلطانة 10:15 عاملة عرض. واسمها سكينة 10:15 قريب ندخلو عندها. سلمك les envahisseurs يسلمك. مرحبا كمال، زورنا كش نهار. درك راهي سخانة لكن شهر أوت مليح، طيب التمر والجو يعتدل. جميلة سكوب ترحب بك الجنة أختي من جميلة. عزيزة سلطانة معاك على العرض. normalement مازال راهي 9:83، هي قالت لك 10:15 ولا دوكا. كتبي الساعة تاعك هنا. بوعلام طيب الزول فلام الزول، مرحبا يسخ بوعلام. طيب طيب طيب، la famille تاع طيب طيب ابراهيم ولا لا؟ لا الزول مرحبا يسك. كاين ما الا ذا القناة ذا الحساب وين ثاكي وكينك اسمس اسمك كنك الزول مرحبا يسك. كمال ان شاء الله نزوركم. relax جاسمين قالك تحياتي لكل ضيوفك الكرام الحاضرين البث المباشر. اسم اسم. شكرا شكرا جاسمين. السلطانة ان شاء الله عزيزة. جونا مليح ما فيش رطوبة. OK اسعدكم همالة. عمي بوعلام تحياتي لك سلطانة. استنى نشوف ابراهيم راني وقيلة اروطار. عزيزة مرة تبكي مرة تضحك، هي كان مسكينة ركبها ذاك الجن اللي في مونيكا اللي عندهم في الدار. يا ربي تخرجنا من دار العيب بلا عيب ان شاء الله. استأذنكم جميعا، نحط العشاء لحين سلطانة. صحة لعشاكم، بصحتكم. خفت العين العارضة، العين العارضة. جاسمين لا شكر على واجب يا أختي. السلطانة كمال إلى الحين تروح للغوفي، les envahisseurs، قال لك تروح للغوفي. جاسمين مرحبا من كمال، قال لك مرحبا بك. هد هد ما تخافش عليا، قالت لك عزيزة ما شاء الله سكينة. عزيزة هدهد، شكرا سلطانة من كمال قنطرة. les envahisseurs أيضا منطقة جميلة جدا. عزيزة قالت لك بتوفيق للجميع. كمال عفوا من سكينة. كمال هدهد يضحك عليك. جاسمين تحياتي أختي العزيزة وأخي العزيز كمال. ادخل عندهم ولا اللي ما عندكمش، بعضكم دخلوا. وين سعينا راك شي وين هذيك شبغورس. طيب، ابراهيم هذا بوعلى مقارة ماشي طيب ابراهيم، فكرتني بطيب ابراهيم. الله يبارك، ما شاء الله ما شاء الله. السنان نعطي لكم مفتاح، هو اسمه بوعلام. طيب طيبي طيبي طيبي، انت sûr من جهة تاع ميرابو sûr. السنة يطلع لي، واسمه اسم تاعك تاني ونعطي لك مفتاح. ام ابراهيم كيتشن، السلام عليكم، مرحبا بك ام ابراهيم. سنة نعطي لك مفتاح بوعلام، ما تروحش، قعد معانا قيمة قيمة ضيدنا ونسانا. مرحبا يسك، السلام عليكم. مبروك تفاعل يا أختي. جاسمين، شكرا شكرا، يعطيك الصحة والتحقيق كل طموحاتك بإذن الله إن شاء الله يا ربي. كلكم مردودة لكم غدوة إن شاء الله للتثبيت، إن شاء الله للتثبيت. أعطيني مفتاح، ما تخافيش بنتي، راني سيدة كبيرة، خطني مشكل، كوني مهنية. حبيتي تدخلي لعندهم السنة. واسمو كيما بوعلام، واسمو ما طلعليش اسم تاعك تاني، لازم نولي له. ها هو عطيت لك مفتاح. راحوا يصلوا صلاة العشاء في مسجد العشاء متأخرة لأنه سهروا. بوعلام تحياتي، ونعطي لكم مفتاح بوعلام. تفكير التسارع تتغرم هذاك بلو. مرحبا مرحبا يوسف. تحياتي للجميع. مرحبا بكم في بيتي، تتناولوا كل ما لذ وطب عن تاريخ الجزائر. بوعلام، راني نشوف، واسمو القناة تاعو تاع تاريخ كاع كاع الزعماء، شهيد البطل الزعيم القائد عبد القادر البركاني، حبيب عميروش. ما شاء الله، قناة معمرة بالتاريخ تاع الجزائر. أختي مينا، أستأذن منك، راح نرقد، ما عندي خدمة. تصبحوا على خير جميعا، وشكرا خويا كمال وخويا هدهد، تبارك الله عليك، يعطيك الصحة جميلة. ما واسمو، ويعطيك الصحة على الهدية تاعك والحضور تاعك، إن شاء الله غير الخير بيناتنا، ومادام رانا عايشين الخير بالخير كما يقولوا. بوعلام ثنمير ثنمير فلاك ميدوسير ثنمير، يعني صفر حظية تصفر حامي تاعك شمض. الله يبارك. تنمرت ومرحبا يسك كل اسمه فتحة live تبور تفتح. نعيمة للطبخ، السلام عليكم نعيمة، نعطي لك مفتاح. في أمان الله. جميلة قال لك كمال. نعيمة للطبخ مرحبا كمال، شكرا خويا كمال من جميلة. كنعيمة للطبخ مرحبا كمال. نعيمة منورين ولدي من نعيمة نظام، ربي يفتح عليك أبواب الخير إن شاء الله يا ربي. تصبحوا على خير إن شاء الله. كل واحد واسمو منورين قتل واسمو نعيمة قتلك منورة عزيزة، منورين كاع. منين انت واسمو بوعلام؟ بوعلام ان شاء الله، ان شاء الله اور يل تي ان شاء الله اور يت تجدر يتجدر انت كدي تجنرك. سيدر، واو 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 واو، سيدر على الميزان. الله الله، c'est pour ça، c'est pour ça على حساب الفوطو تاكي les vidéos. ما شاء الله تبارك الله سيدي ربي، تبارك الله تبارك الله. منورين أخي بوعلام. طيب جاسمين، اللهم صل وسلم وتبارك على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أصحابه أجمعين، اللهم آمين يا رب العالمين. أد أد نرى لا شد جاسمين ما فهمتوش هذا أدرنا. بوعلام كم أيت وليد أين إد خدمة، كم أيت يت وليد أين إد خدمة، وين فهمها بصح وين نظن كم أيت إيت ولي ولا وليد أين إد خشمة، وتفهم غير وين المسني. OK بوعلم قال لك للطبخ تحياتي نعيمة. دخلوا لبعضكم اللي ما عندوش بوعلم يدخل عنده، اللي ما عندوش عزيزة يدخل عند عزيزة، اللي ما عندوش كمال يدخل عند كمال، وجميلة تاني. تحياتي للجميع، اسم اسم وبلد بلد. ما شاء الله ما شاء الله. دراع الميزان خيار الناس سيدي، مجاهدين. تعرف normalement كريم بالقاسم ياك، قريب قريب كريم بالقاسم. اي ثواليض les vidéos bien sûr والله تنوالي شمال والي. ما شاء الله ما شاء الله. هايا بالك تصفط تخدم الدمقار شوية انت سميتك انتورا ثوذرينينا كندينا موا يتروح يا تاريخ نسد. عزيزة يحفظك أختي مينا. عاش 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 الزعيم كمال، عاش عاش بوعلم. هي OK غيرتي كلامك زوين اختي مينا، عجبتك القبايلية تاعنا. نعيمة تفضلوا. هدهد يروحي ما يدمية الحال أصغر ما تهنى الحفل إيه أو تما. هاوليك الشاوي تاعنا، شت بوعلام مثلا الشاوي نادي كاس الشاويت عاد كازا شدي قراكا إلا قصد عاودة. هدهد ما يدمي الحال، ما يدمي الحال، وكلمة قرات ما إلا يظل الأعمار، ما كنت ولا ما غتزيف الأعمار. ما يدمي الحال أصغر ما تهنى الحفل أيهي أو تما. أصغر ما تهنى دينا أصغر ما لهنا. فهمة سميتها كنت وراك المعنى بصح باش تيد تبدل اللغة قبايليت يسيدي صعب باش نبدلو القبايلية، جاني صعيب باش ندير الكلمة هذيك بصح ما مفهومة. أخي بوعلام تحياتي. نعيمة شكرا لك عزيزة. بوعلام نعم، تاريخ الجزائر وزعمائها ومعارك المجاهدين عبر كل التراب الوطني، الله يرحمهم ويوسع عليهم ان شاء الله. واش داروا ما يروحش في عزيزة قبيلة بحال واحد منطقة عندنا يهدر كيف كيف تم عندنا من زمان. عزيزة نعيمة دخلت عزيزة عندك من زمان، شوفي لها نعيمة، دخلي عند عزيزة تعاون تاني، تعاونك، دخلي عندها. أسكب عزيزي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد جسمين عليه أفضل الصلاة والسلام. مطبخ وتدابير بنت القبة، مرحبا بك بنت القبة، هاي مفتاح عندك. لا سلامة، مرحبا بك، شرفتيني نورتيني، مرحبا يسم. عزيزة عملي سحب والرد باش يجيني كل إشعاراتك. فوالا مطبخ تدابير بنت القبة، حفل موفق، أحلى بصمة، شكرا، أعطيت لك مفتاح. عزيزة بنت القبة مرحبا أختي جاسمين، عليكم الصلاة والسلام، عليكم الصلاة ورحمة الله وبركاته. نعيمة أوكي عزيزة بنت القبة، نعيمة أهلين حبيبتي الغالية، للطبخ بنت القبة، شكرا نعيمة. هدهد كي دير واش لاباس الحفل زين هاني كي دير واش، كي دار الترجمة، كي دير واش لاباس الحفل زين هاني. ايه كاين زعما كي تروح دير الترجمة ما تخرجش، معناتها حاجة واحدة أخرى. نعيمة منورين navigateur. عزيزة تحياتي للجميع، اسم اسم وبلد بلد. رانا دوكا قرية قرية كل واحد منين. عزيزة راني عندك، هاي تقلبوا على ما عندك، دخلوا العزيزة، دخلوا وكملت هنايا، دخلوا عند اسمه يا سيدي ربي نسيتو، هي كان هنا تيك سوفت جاب ربي خرج واسمه صعيب، واسمه اسم هذاك اللي دار القناة الجديدة، اسمه ما حبش يجيني. يا خساري. واو، ما بانش، جاز منا الفوكس. شكرا لك أختي نعيمة، الله ينورك. مطبخ وتدبير بنت القبة عزيزة، أهلين حبيبتي. ما شاء الله. قتلك عزيزة وعليك أختي بوعلام، قناتك كبيرة اللهم زاد وبارك. ايه، قناة واسمه عزيزة واسمه كمال، قناة كبار، دخل عندهم. عزيزة بنت القبة، أهلا وسهلا حبيبتي. بوعلم راني غير نعاون فيكم، أنا 100,000 متابع وقناتي الحمد لله فيها أكثر من شت القناة تاعك. حتى انت يا عندك القناة تاعك كبيرة، ما شاء الله عليك، ما شاء الله. شكرا لك على الزيارة تاعك تاني، يعطيك الصحة. ميدي في الليل. عزيزة، بالتوفيق للجميع. ليلى نزهة روز، نزهة السلامة، مرحبا بك نزهة. شفتها أخي بوعلام، ما شاء الله القناة تاعو هايلة. أهلا أختي نزهة من عزيزة. هدهد أختي مينا، راهي حتى عزيزة سكوب كي تعرف تهدر بالأمازيغية، شت ما شاء الله عليها، ولكن ما حبتش راح روحها تكون أمازيغية، حابة روحها تكون أمازيغية. لا لا، أنا نحب نكون أمازيغية، أنا من أمازيغية قبائلية. هدهد قلت لك علاش ما نرضاش، غير ما نعرفش مزيان. ايه، كي ما تعرفيش خلطي مرات مرات تجي عليك. هدهد انا مغربية امازيغية وافتخر. هاي قالت لك نيشان، هذه دخلتها لك نيشان. ها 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 مينا نخلط. ايه معليش خلطي، ما حنا قبايل يعني déjà كي نهضرو نخلطو في الهضرة، غير كاين شوية برك فيهم اللي يهضروا يعني قبايلية direct، بصح يخلطوا ال français ويزيدوا العربية وهي رايحة. معليش، مليح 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 تعرف اللغات، حاجة اللي تعرفها. وانتوما في المغرب لازم تعرفوا الأمازيغية عندكم، ماشي كيما حنا، حنا ماشي لا obligé في بلادنا، راهم يقراوها et tout، بصح ماشي كيما نتوما. امير تاعكم حتى obligatoire تعرفوها، ما نهضروش بها في الدار داك علاش. احنا صافي كيف كيف، غلبتنا، puisque كي نروحو للمسيد نقراو بالعربية و français وزادونا انجليزية ومن بعد واسمو. OK، لحقوا لي هادوك واش بعث لي في واتساب. OK، شتهم. شهاب غربي، مرحبا بك، السلامة. تدرس الآن في المدارس. حتى احنا في الجزائر يدرسوها، بصح بواسمو باش ماشي يعني كاين بلايص وين ماشي sérieux، قالوا لك كي توصل اللغة هذيك باش يقراو الأمازيغية يخرجوا. حنا في الجزائر يقراوها في المدارس نعيمة. ايه، بصح كاين وين يهربوا الدراري من المسيد، ما يقعدوش يقراوها. مرحبا بك. واسمو شهاب، شهاب غربي، شهاب غربي. واسمو الكنية هذه تاعك ماشي غريبة عليا، غير قول لي منين نتايا. عطيت لك مفتاح. j'aime j'aime j'aime، يعطيك الصحة على جمجمة جمجمة. شهاب غربي منين نتايا؟ اهضر كان أق أق تفهموا يا انا خلاص قبايلي فيهم لا اي ذا تفهم تقبايلي شاوي كيني. OK عجل. واسمو الكنية ياكي شي غربي ياكي ساعات ما ممكن يدينا تيزي وزو la famille غربي ياكي. صافي عندنا واحد الشاوي وعندنا وليد درع الميزان، المنطقة الكبرى يعني تاريخية درع الميزان. شو جاب الشاوي نكيني. مع السلامة. مرحبا يسون كاع، مرحبا يسكم وكلي هذاك المثل. الزول مرحبا بكم. الزول الزول. كنت نسكن في أزمور ومريم ثرميثين بوغني. OK نعرف بلاصة نعرفها بوغني. صافي كتيني بوغني وين ثبو على منين ندير درع الميزان وقيلا دينا درع الميزان بوغني وقيلا درع الميزان. يا خساري اعتذر نروح نخرج برا بصح نخلي ال live تاعك يمشي. سلام، يعطيكم كاع الصحة. بالك ما نبطاش واسمو نغلق دوكا. نشوف عزيزة تقول لي وقتاش واسمو نحبس، ما نبطاش بزاف. شهاب غربي أقريت في بوخالفة غريض. غريض دي بوخالفة. OK صافي l'avocat يهمالا l'avocat كليكات sûr تحب بوخالفة الدرواي قراندينا الدروي تغريض. هيا مرحبا يسون وكساكية مع صحاب ترميتين بوغني درع الميزان. هيا المكثاني دوكا ساك. OK قريت مع ملكة معطوب ويفصح كريم. الله يرحمه. اخ مسكين الله يرحمه. وملكة الله يطول في عمرها ويعطي لها الصبر. هذه هي تاكيد الدونيس. كل شوي تيوفا انا كني يبغى. يرحم ربي سميس معطوب، يرحم ربي هادي فك ربي الصبر مولاني مالك كذا. يقنادية ثمطوطيس. مرحبا بالشاوية، الشاوية يا الشاوية، الشاوية تاعنا يومية الشاوية في الصيف. حظ موفق إن شاء الله. شكرا شاوية، مرحبا بك. على السلامة. في dommage ما حضرتيش ديك واد عيسى، من dommage ما حضرتيش ديك واد عيسى. الشاوية وسطيف، الشاوية ترحب بك الجنة. استنى نعطيلك مفتاح الشاوية. واش راكي اختي مينا؟ راني لاباس، لاباس اختي شاوية. تحياتي لكل الحضور. اسم إسام شاوية راهي تهدر قبايلية. ايه normal متفهم. ايه اش تكتب ضك هذا كي mais dommage ما حضرتيش ديقة ود عيسى. وقتاش هادي جديدة؟ لا بغلقا ديقة وقتاش، جديدة ولا قديمة؟ سكوب عزيزة السلام اختي شاوية. عرض سلطانة. شحال الساعة؟ يومية الشاوية في الصيف. أي شهاب نفهم شوية. عزيزة شوية مرحبا اختي. من سكوب عزيزة. شهاب غربي آخر. هادوك كنت شوية صغيرة هذاك الوقت، 84. كنت رجعتني راني نتفكر واش صاير. نهار عزيزة سكوب مرحبا. سكوب عزيزة ما بقاش ليه بزاف. وقيلا وربع حتى انايا نقفل نزيد. واسمو هاي 28 29 30، نزيد 3 دقايق، نغلق باش نروحو عندها. وتاني حتى انايا ن démarrer، يعني خلاص بنتي خلصت الشغل تاعها. بالتوفيق لك مينا. دوك نغلق حتى انايا يوصل 30 نغلق. لك مينا يحزن ودعيسي هيا دار عسكر ضاقي ضاق يلا. ايه ايه لافيرني ان شاء الله. واسمها حبيبتي عزيزة بصح ما حق ما لحقهاش الاشعار. قالت عزيز الشاوية. سكوب عزيزة نحط message زيدي شوية. نزيد غير شوية، 3 دقايق ولا 4 دقايق هكذاك. شاوية كنت راح نفتح لقيت مينا دخلت. شكرا واسمها، شكرا شاوية. دوك نروحو ندخلو عند ماشي سلطانة يا ربي نسيتها، راح لي اسم تاعها. شيهاب راهو يضحك عليا. مريم مرحبا بك، على السلامة. الزول مرحبا يسام. الزول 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 عزيزة أنا نحط الرابط ونمسحو. يومية الشاوية في السطيف مرحبا مريم. قناة مريم ودبلا بعطيت لك مفتاح. اللهم صل وسلم على نبينا محمد من الشاوية. أو وال OK عزيزة. حطيت واسمو الرابط تاع واس سكوب عزيزة. عرض سلطانة. علاه تاع السلطانة ولا ماشي تاع الأخرى؟ يا ربي نسيتو. Anyway، أنا عندي إشعارات ومن بعد نحيه. يومية الشاوية، أختي قبيلية، نحبك حبيبتي، أعطيك الصحة، شكرا. أنا تاني نحبك يا الشاوية. بس نمسحو. Okay عزيزة شوية صافي. مريم مرحبا، مريم مرحبا بك، قتلك عزيزة. هاي طلعت 31. يا يا قناة متنوعة. مريم مرحبا بك. جنة إن شاء الله أختي، مرحبا بك مريم، السلامة. شهاب غربي، تصبحين على خير وأنتم ولا تما إن تهلا في كرموس والزيت الزيتون. لا لا، انا ماشي دوك، لا لا، كرموس والزيت الزيتون هادو الاولين، بصح دوك بخسيس، وقت تاع البخسيس دوك يكذين يبل البخسيس غرون. السلامة مينا، بالتوفيق. Okay نغلق حتى انايا ياك. يعطيكم كاع الصحة كاع اللي دخلوا عندي لي. صح صح صح، كرموس كرموس. دوك كي كتبت كرموس مي كتبت الكرموس ذاكي اصحاب المغرب الكرموس البخسيس غورسن بخسيس. عندي ساعة الساروس شيهب. صح، تصبحين على خير. تما وتما تهلا في الكرموس والزيت والزيتون ان شاء الله. كانت وكانت تزادش شحال دبا نزيتيك تا كي مدروحة ثمورت الله مدروحة عضاد اين تشاك سكواس. هدهد مع السلامة، نمشو عند أخت سلطانة عندها عرض. Okay نروحو قاع عند السلطانة. أعطيكم قاع الصحة، شكرا لكم على الزيارة. تنمرت في اللون وكميت فرح ميكوذي ميتكشم ميت فرحم. تنمرتو في كذو كيدي عاونن. Okay شنو ندان ايا الخير ون يزوار وين ينو غادي يلحق. ثنمرت في اللون وتتسو حتى يون ان شاء الله على الخير يلين قالنا. ثنمرت bye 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 bye. ثنمرت حنان. عندنا التفاح والمشماش. صحتكم صحتكم. هيا بسلامة. ارتيك مفتح ال live. انا نتنقص شطح. صحيت بسلامة، bye bye. نحث اسمي ساكن دوال السلطانة. أنا من الاثنين. بسلامة.